بغيت نقول لك دابا اسمع لي كتقول لي واش ما كتسمع، بعتي راسك رخيص، فضلتي المرأة اللي كنت مزوج بها على راجلك، فضلتي الركبة ديال الرونج روفر على راجلك، وقلت لك نزلي نزلي وما بغيتيش تنزلي، وكتهضر مع راجل هذا، كتهضر مع راجل هذا، كتبقى تبرد فيه زعما واحد التفايضيقه اخي مروان. فهمتي؟ واش قلت لي؟ واش قلت للراجل هذاك كيشوف شاد خيتي هذه وكنت باغيها ماشي الخميسات وطلع الاكادير خليتها لي، سير الله يعاونك. حقاش عارف حنا مغاربة، راه هو عارف حنا مغاربة. ولا كنت كنمثل بغيت العيد ما يدوزش عليا، الا كنت كنمثل بغيت والدي طيرهم عليا الله نهار العيد، انا كنهضر بهذه الطريقة هذه. حنا مغاربة وما كنقبلوش بهذا الشيء. وملي غنقول لكم شنو وقع ليا، عمرني بكيت. OK نعاود لكم من الاول. عقلتو البارح ملي تضاربت انا ومليكه، شنو دارت ليا؟ شو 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 نتفاتني وديكلارات بيا هي، وانا الضحية ما ديك يعني ما سمحاتش لي خاطري نديكلاري بمراتي، وكنت غنديكلاري. جا عندي واحد قال لي اي واحد كيديكلاري بمراتو راه ماشي راجل، وخليتها تكرفص عليا وتعدى عليا بسبب سوء تفاهم، بسبب الحماق ديالها. لا اختار امك ولا انا، ولا انا ملي اختاريتها هي قالت لي رجع عند امك، يعني ما تفاهمناش. صافي درت ال live بنت بهذه الحالة هذه، قلت لهم انا غنرجع بحالي لاكادير. ال live كان كيتفرجوا فيه 2000 ديال البشر. OK سيدي، لا اخوتي لا كيصونيو عليا، القضية مستعجلة، غير كملوا ال live اخوتي، ما تبقاوش تتفرجوا فيه. ال live كيتفرجوا فيه 2000 ديال البشر. الزكي شاف ال live، كان في الخميسات شاف ال live، اي واحد غير شاف ال live من حقه يجي لعندي. الزكي شاف ال live قال لي نزار انت معروف ولعبه، المهم بزاف ديال الحوايج ما غاديش نقول، انت معروف، انا غنجي عندك بالطوموبيل وغنوصلك تترجع لاكادير. الوالدة شاهده ومالين الدار شاهدين، هادشي في ال live، يعني قضية راي عام وانتم شاهدين. جا لعندي تطلع عندي القهوة، انا تصدمت قلت له الزكي شنو كدير هنا؟ قال لي ما نخليكش بوحدك. طلعت معاه مشيت للخميسات، OK ما لقيت فين بات، ما وصلنا حتى الليل، بت في واحد الدار محترمه. المهم ما كاين والو، يعني الاحترام الوالدة ديالو، يعني اقسم بالله ما كذبت عليكم، التكبيرة ديال ولاد الناس. صافي اسيدي صونات، بقات كتصوني الملكة للزكي واش تجي ولا نجي لعندكم. انا قلت لي ما نهضرش معاها، السيدة وقع بيني وبينها خلاف، خاصني نبعد انا وياها باش كل واحد يلقى راحته. قالت لي واش نجي ولا نجي لعندكم؟ قال لها صافي نزار ما باغيش يتلاقى معاك، خليه حتى خليه. اليوم الصباح البوليس مع كل تحياتي لهم، كنحترموا رجال الامن وكنحترموا النيابة العامة وكنحترموا كل شيء. البوليس دخلوا للدار ديال الزكي وداو الزكي، وانتم ما عارفينش علاش دخلوا. وجدوا الصدمة الكبيرة، وجدوا الصدمة الكبيرة. شكون كان السبب ديال الزكي؟ مليكة. مليكة جات وهضرات، المهم ما غاديش نقول شي حوايج، هضرات مع المراة الاولى، ما عرفتش انا الهضرة اللي دازت بيناتهم. واه هضرات مع المراة الاولى وما عرفتش واقيلا قالوا ليها، انا ماشي كنقول المراة الاولى اللي قالت، قالوا ليها راه الزكي مخبي نزار في ديك الدار وكاينين الدريات، وعلى حسب الله اعلم ما متاكدش. جا الامر باش البوليس يدخلوا على الزكي، ماشي على ود الخيانة الزوجية، على ود كاينين الدريات. هما اللي دخلوا شنو لقاو؟ لقاو وليداتو ولقاو مراتو ولقاو هو ناعس، يعني ملكه هي اللي صيفطاتو، ملكه هي اللي صيفطاتو. ونزيد لكم عاوتاني، ملي مشيت للكوميساريه انا ما نقدرش نتخلى على داك السيد، داك السيد ضحى معايا وصدق رجوله، بزاف ديال الناس صوناو عليا، ما نقدرش نتخلى على داك السيد. مشيت للكوميساريه، شكون اللي لقيت؟ لقيت المراة الاولى، الله يسهل عليك، انا ما بقاش شي عداوة بيني وبينك، عمرني عايرتك انايا، يعني قلت لك انا ما حاقدش عليك، ياك ملكه دابا معاك، انا هذا ملكه معاك، سولي واش كنهضر عليك بالخيب، كنقول لها الله يسهل عليها. صافي انا مريح حتى كتبان لي رونج روفر جاية، كنلقى نادا، وشكون كنلقى حداها؟ كنلقى حداها ملكه. وملي جيت لحداها قلت لها نزلي، ما بغاش تنزل، قالت لي انت خنتيني. قلت لها ملي خنتك، ملي دخلوا البوليس لقاو شي خيانة زوجيه، قلت لها نزلي راه كيعمروك، نزلي. ما بغاش تنزل، ما بغاش تنزل. يعني السيدة باعت راسها رخيصة، ماشي مشكل مالكه، ماشي مشكل. هي دابا راه في الخميسات مع ندى حاسي. الله يسهل عليك مالكه، الله يسهل عليك. ما كاين لا فيلم لا والو، كون كان فيلم واش فيلم غادي غيدخلوا فيه البوليس، واش ça va pas نتوما ولا مالكم؟ OK. OK OK. انا بعت منك على حقاش عيرتي ليا والديا بفمك، قلتي لي سير وخليني، انا ما قدرتش نخلي والديا. normalement ملي شفتك انت كل مرة كتقلبي بغيت نكون مرضي الوالدين ومشي بحالي الاكادير، ولكن مالكه متناقضة في الهضرة ديالها، لا سير بحالك لا واحد شوية جي لعندي. ملي ما بغيتش نجي لعندها جات وعمروها، قالوا لي نزار راه معاه الدريات، راه معاه. كون كانوا الدريات كون مشيت انايا، كون كانوا الدريات كون راني مشيت بالخيانة الزوجية. صافي. المهم الزكي تعتقل بسبب، المهم راكم عارفين السبب، انا ما كنفهمش في شي حوايج. قالوا لي ما تخرجش تهضر، ولكن من كثرة الحرقة ديالي ما قدرتش نبقى ساكت. مالك الله يسهل عليك، درتيها بيا، درتي ايدك مع ناس اللي كنت معادي معاهم، درتي ايدك مع ناس اللي كانوا غيصيفطوني جنايات، درتي ايدك مع ناس اللي كنت غنمشي هباء منثورا، ولكن نشوفك راكبه معاها في الطوموبيل. المهم المرة الاولى الله يسهل عليها، ما نتمنى لها لا الشر لا الخير، الله يسهل عليها. ولكن باش تشوف مراتك اللي كتطلع وكتقول نزار غندير ليه وغنوصلو وغنفعل ليه وغنترك ليه، كتشوف دايرة ايد معاه وراكبه معاه في الطوموبيل، هذا هو الغدر ديال بصح، هذا هو الغدر ديال بصح. الله يجازيك بخير، ناري خطر هادشي. الله يجازيك بخير مالك، وصلتي للهدف ديالك، حققت لك الحلم ديالك. كنتي بغيتي تلاقى مع ندى على طريقي انايا، درتيني انا طريق باش تلاقي مع ندى. سيروا الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. فرعوك عاوتاني. لا لا انا ما كنتفرعش، انا الحمد لله داير نيتي في الله، داير نيتي في الله. هاد السيدة هادي تزوجنا بها باش نمشيو بعيد، الساعة معاها غنشوفوا الحبس. السيدة مديكلاريه بيا وزايده الشكاية وشي هضره اللي ما متاكدش من الشكايات اللي دايرة ليا مراتي انا الشكايات اللي دار ضرباني على وجهي غير على حقاش مشيت واختاريت امي، دايرة عليا الشكايات وما عرفتش. ملكه اللي قمشاتني اخوتي، ملكه اللي قمشاتني، وانا كنقول لها نزلي، كنقول لها نزلي من الطوموبيل، انا راجلك نزلي، غلطتي يقدر يتصلح هذا الغلط، ما كاين لا دريات لا والو. وهي فضلات نادا عليا انايا. سيري الله يسهل عليك مع نادا، الله يسهل لك معاها. عطيتيني ضربه عمرني توقعتها منك، نقدر نتوقع منك كلشي الا هاد الخيانة اللي ما عمرني توقعتها منك. هذا الغدر مما تحمل كلمة من معنى. والله ما سمعت شفت والله. ديرها من هنا. السلام عليكم. انت مروان السيدة هذه المزوج بها قالت لنا نتفارقوا، قلت لها مرحبا. ملي كنت غادي لاكادير وجيت عند الزكي ما عرفتش تابعيني فين مشيت، باغا تصيفطني للحبس. والمرة الاولى وما دارتهاش هاد مالكه هادي، شنو خرج منا، شنو العجب اللي خرج منا. توقعت منها كلشي، ولكن عمري توقعت منها هاد الهضرة اخي مروان. فين كاين انت دابا نيزا؟ انا في الخميسات. الذاكرة تتاقل. علاش؟ بسبب مالكه. كيفاش بسبب مالكه؟ شنو دارت مالكه؟ شنو دارت لي زعما هي؟ كيفاش بسبب مالكه؟ مالكه راكبه هي ونادي حاسي في الرونج روفر. علاش كتقول اصاحبي؟ بعين وقلت لها نزلي وما بغاش تنزل قدام الولاية اللي متعتقل فيها الزكي، وقلت لها نزلي وما بغاش تنزل. شافنا دا حسن، انا ما كهضرت فيها لا بالخايب لا بوالو، شافتها صافي بحال ما عمرها عرفاتني. وسيري الله يسهل عليك. والسيدة خليتها في الرباط، قلنا غنتفارقوا كل واحد شد طريق. علاش غير اليوم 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 كاين لا خيانة زوجيه ولا والو. دخل البوليس ما بقاو لا خيانة زوجيه، donc كتمتهماني. السيدة ملي كانت راكبه معنا عجباتها الركبة وسات راجلها، قلت لها شوفي راكبه دابا مع هاد الناس مخلياني انايا. سير الله يسهل عليك وما تسوقاتش، كتقول هضره واحده، خنتيني خنتيني خنتيني، لاقيها طريق. يعني ملكه باعت راسها رخيصه. شوف. وقل عليها غيديروا فيديو، عقل عليها، عقل عليها، غيتلاح فيديو هي وندى حسين على ما اظن، عقل عليها. شوف حنا شوف نقول واحد الحاجه، هذاك الشيء حالو ساهل، داك الشيء ماشي شي حاجة اللي grave، فهمتيني؟ انا راه مالك انا ندوي معاها، راك عارفني، راه حتى الساعة باقي ما قلت حتى شي كلمه، راه لاحظتي مزيان باقي ما قلت حتى شي كلمه. انا راه شوف طالع عليا الدم من هادشي كله اللي واقع ديال بصح، كنشوفك انت وجهك بحال ما هكا، كنشوف خالتي ولات كتساب وهادشي، ما بغيتش نورك، تنحاول بما امكن نكون انا هو مول العقل، واش باش نوصل لك ولا لا. mais في نفس الوقت خاصك دابا انت اول حاجة ديرها شناهي؟ هي تنوض وتشد الكار وتجي لاكادير، وديك الساعة غنشوفوا شنو نديرو. راه من غير هادشي راه ما كاين الهضرة ماشي في ال réseau، تندوي معاك اصاحبي، انا عارفني ما بقيتش باغي نبان، يعني حاول دابا تجي لداركم وديك الساعة غنشوفوا شنو نديرو. دابا بغيت نقول ما آخر هضرة. كاين والو، فهمت؟ والله حتى فهمتك. دابا انت حسيتي بهذيك الشمته، دابا نقول واحد الحاجه. صافي الدراري، قلت داكشي اللي كاين. انا من هادشي دابا هي شافتك انت البارح. المهم انا على حساب ما قال لي سليمان شي لعيبات حيت دويت مع الصباح هذا، ولكن ما كنتش كنتوقع غادي، فهمتيني؟